I'm telling you now. انا هاي غدايا وعشايا والريوقي by the way البلبي. والله هيدي شو الطاسه شو الرعبه بعرفني، شفتيها؟ بدي اعرف شو هي. هاي بتكون ال next one انتوا لو حابين. هي حتى هونيك هو ليش حتى هونيك قربتيها؟ لانه next one. هذا بتكون يوم بعد ما تسالوني كم من سؤال ممكن ادخل فيها. طيب شو بدنا طيب. نسالك؟ شو كيف ما تتدرب؟ مصدومين، شو بدنا نسأل؟ كم لمبة اكلتها وجرحت حالك قبل ما هي اول وحده تكون الصعبة، اول وحده يوم ان واحد يجلس يفكر شلون تكون، انا تكون النتيجة موجودة في بالي، انا حابب اني اعمل هالشيء، اوصل طب للنتيجة كيف الفلانية. توصل للفكرة؟ يعني ليش خطر ببالك انه لمبة وتاكل الازازه؟ هالافكار بتجي من مشاهدات لناس سبقوك، بتشوف شو عملوا بدك تقلدهم؟ ممكن ولا ممكن. انا الهدف اللي موجود عندنا ان احنا نبغى نراوي العالم الاجنبي وبرا الدول العربية ان في الدول العربية ناس متمكنين بمواهب موجودة وبيوصلوا للعالمية وممكن يوصلوا الله للعالمية. فمش احنا بس نتكلم عن العالم الخارجي، مو نتكلم عن الكبرفيلد وكريس انجل. اي صح. ممكن باكر يتكلمون الناس عنا، ممكن نعمل اشياء هم عملوها وبعدين احسن منهم. معنا معين شي 5 دقائق، بدنا نحاول ناخذ اكثر منك tricks، اكثر عدد. يلا. ممكن، مع انه في يلا. ناس بياكلوا مسامير كمان انا شايفه، بس موجود. ان شاء الله ما توصل لهالمرحله. في عندنا 5 دقائق موجود. أي. حنعمل هلا لكم في اخر ناس trick. كثير بيعملوا قصص اكثر بس ما شفناهم live. أي. هلا نحن تاثرنا اكثر لانه شفناك كيف عم تقرقش وسمعنا الصوت. انا خفت ما نبلش نشوف الدراجولا كيف الدم ينزل. لا ان شاء الله ما يكون في دم. احنا اخر بنعمل لكم اخر trick موجود، عملنا ما في وقت موجود عندنا كثير. يلا. اللي حابب اسويه انا عندي اطلع الورد كله مرة ثانية. بهالورد ما شاء الله. الورد هذا شيء جيد جدا يعني. ف هيدا مخزن معلومات. اطلع ورقة من عندي هني. okay. بس ما تجرح ايدك كمان. إيه، هاي مشكلة حساس على الورق شوي، الورق عندي حساس يجرح. الزجاج، الزجاج مش حساس عليه. هيدا dry بس الورق. عرفت؟ هاي لا اعتقد المانيكير بيديكير كان نافع امس. ف دموي. الكريم، الكريم. الوالد عندي موجود، نحطه هني على صوب. اللي حابب اني اعمله معاكم انه انا قرابي مكان. قلم؟ عندك قلم. انت حبيت انك تفكرين برقمك المفضل. فكري فيها في مخك حاليا مرة ثانية. okay. إيه. في مخك موجود، انت كمان نفس الشيء. يمكن اكون غلطان فيها وتحصل. فكري برقمك. رقمك المفضل موجود في بالك، شخص موجود في بالك. الولد انا طلعت فيه كم من مرة كثير اشياء، ولكن اللي حابب اسويه وهذا للمشاهدين ولكم انتم، انه في اشياء ممكن الواحد يسويها فيها سحر وفيها نار. فمن الوالد اللي طلع منك دف ايدي، دف ايدك. انا كتبت اذا فيها مصاري كثير دخيلك خلصوا، حرام يحترقوا قدامنا. فيني اشوفها من هون؟ ممكن تشوفينها. انا شايفتها منيح. يه يه. حلو حلو. فيني اشوف اذا تضررت؟ ممكن بعد شوي، بعد ما اخلص trick. شكرا. بحب ضيعه انا يا غرامة. انزين انا كتبت معلومات على الورقة هاي. طلعنا النار من ال wallet. okay. خلينا ال wallet مرة ثانية، بعدين بشوفها بعدين. بعدين بشوفها. النار موجود، ندفي حالنا لو حابين. يلا بندفي. انزين. كثير منيح. الرقم كان موجود في بالك، الرقم كان موجود في بالك، احترق الرقم. ريحة الحريق على فكرة. الحريق موجود، الريحة جاية. فكروا بالرقم اللي ببالكم. بنحط لنا شي بخورة تطلع ريحة أطيب. الرقم موجود ببالكم؟ موجود. شو؟ ايه؟ شو كان رقمك المفضل؟ شو كان رقمك المفضل؟ قولوا. قوليها. 13. 13. رقمك المفضل؟ 7. 7. رقمك المفضل 7. رقمك المفضل 7. 13 مو 7. 13 7. الرقم اللي بيكرهوه العالم. عم بيدقر الحريق. يه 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 يا الله. طب ليه هيك؟ هلا ببقبق. هلا بيطلعوا هون هون. شو بده يطلع الارقام هون؟ ايه ايه ايه. ايش تحكي بقى؟ بلا يلا. بلا بدهم يطلعوا. بيطلعوا مكتوبين. مش حاسس بحريق لك يا معين؟ مش موجوع؟ مركز معين. لو الجمهور شايف رقم 7، رقم منو كان؟ برافو برافو. رقمها؟ ايه. رقم 7. ولو الجمهور شايف رقم 13 صدق رقمها رقم 13 بقلبك محفورين. برافو. نحن يا ورقم معين. 7. ايه. رقم 13. 13 شايفينه close. صرت هداك ال7 وهيدا ال13. ورقم 13 كان موجود في بالكم. وهذا ما انتهى هني. انا من قبل ما ابدا البرنامج كان في board موجودة. البوردة مكتوب عليها. كان في كمان الطبخة اللي بنحبها، ريتا جريس. ريتا وجريس. كتبتهم 7 و13. عرفت أي طبخة؟ بخبر بعد البرنامج. بعد البرنامج. شو بدك تخبرني بعد؟ بده يعزمك على الاخبار. شكرا جزيلا، هذه كانت معين. مش معقول، برافو عن جد. بدنا زقف، اسمحوا لي، لانه شيء very impressive والله، برافو. بس انت وعدتنا وانا بدوري وعدت المشاهدين، وانا لما اوعد بوفي بوفي. هاي من 10 سنين قلت لهم اياها، وما بعرف كم مرة وفيت. okay، حنعمل شيء حق الجمهور وحنعلمكم اياها، وان شاء الله تستانسوا فيها. على الهواء. انا شوية ايدي مش كثير تحرقك شيء؟ لا ما في حرق، انا قلت انا احط نفسي على النار، فهذه شوي بسيطة يعني. فشو بنعمل؟ انا حطلب منكم، وانا حكون واقف، من الاستاذة جريس ومن ريتا. نوقف؟ لا. شو؟ حطوا ايدكم هيك. كيف هيك يعني؟ لا هيك هيك. ايوه هيك. لا ايدي الثانية، ايدي اليسار. إيه؟ يسار اجربيها، اليسار كمان. ايد اليسار. هذا اليسار. ايوه هيك. اليمين حطوه من فوق هيك. حلو؟ حلو. دز ايدك شوية. حلو؟ حطيتي على عدد 3. 1 2 3 حنقلبها. 1 2 3 اقلبوها. شو نقلبها؟ كيف بدنا نقلبها هاي؟ اقلبوها. اسمع، okay. ما 1 2 3 اقلبيها. شو كيف تقلبها؟ شو يعني بس؟ ما شو؟ ما قلت؟ ما في. عايزين تتعلموها هاي؟ حنعلم الجمهور هاي الحركة. يلا. ونعلم الكل هاي الحركة. الحركة هاي غير الحركات اللي سويتها، بس تخلص الأستاذة جريس. ليكم هلا عم يعلقوا علينا. أول شيء تحكموا بأجسامكم، بعدين تعلموا السحر. ايه انه هلا انت اشطر روي، بدك تفضل شو؟ انزين. إيه؟ الكل شاف الحركة هاي. okay. كانت في حركة بسيطة عملتها من الخفة، حركة خفة. انت يوم كنت حاطه ايدك اليسار هان، والجمهور ركزوا معي وتعلموها، ممكن تعملونها حق اصحابكم وهذا، وبتكون هاي موجودة كمان في ال DVD. حطيتيها فوق. نعم. الكل يعملوا معنا في التلفزيون، ممكن تعملون معنا. ايد اليسار هيك. okay، ايد اليسار هيك. اليمين من فوق. من فوق، بس لحظة، من فوق هيك. ايوه. انا شو سويت وانت كنت تكلمت؟ قلت لك نزلي ايدك شوية. ايه. يوم نزلت، يوم قلت لك نزلي ايدك شوية، حطيت ايدي من تحت. يا محت. فقلت 1 2 3، انا اروم اقلب، انتم ما تروموا تقلبون. هي اصلا كلها يعني بياخذ لك انتباهك لمطرح ثاني، عرفتي؟ حتى ما تنتبهي. فانا مثل ما وعدت الجمهور ووعدتكم، علمتكم فعلا العاب الخفة. هاي يعني هاي العاب حطيتها قدام عيوننا، بس نحن ما ركزنا لانه عم نركز على ايدينا. صحيح. فانا حبيت تركيز. برافو. دامنا وعدنا الجمهور ووعدناكم، علمناهم شيء. العاب الاشياء الثانية هاي شوية فيها درجه مختلفة من التطور، من الاختصاص. هاي الالعاب ممكن تعملونها مع اصحابكم في المدارس، في اي مكان انتم حابينها، وان شاء الله استانستوا بالعروض اللي عملناها. كثير كثير معين، we are very impressed عن جد، يعني موفق، ودائما المزيد من الاشياء، بس بدون ما تاذي حالك. الارقام تحت الهواء شلون؟ هلا لما نطلع break بدك تعلمني تبعت الارقام. عيوني الثنتين ان شاء الله، وتفرجيها الولد. وفرجيها الولد. تمام، كلهم هون. امر ثاني. لا سهلة فيك. التاكسي، بس التاكسي موجود بعد البرنامج. التاكسي موجود برا البرنامج، انا اركض بعد ما خلص. فيها الفقرة روي اقعد عاقل. قد ايه باقي بلبنان؟ والله اليوم جاي ومسافر ان شاء الله. بس ما في عروض هون بلبنان على مسرح؟ عندي عرض في مسرح الميديا سيتي في دبي بتاريخ 31/3 ان شاء الله حكون موجود عند في المسرح. شو رح تقدم فيه؟ عروض مسرحية. العروض المسرحية بتبقى اضخم اكثر من اللي هلا عم نعملهم داخل جدا جدا. في فرق بين العروض المسرحية وزائد العروض اللي نعملها close up، اللي انا وانتم جراب على خطوة من بعض. طبعا. ما بتقدر تتمادى كثير لما تكون قريب لانه بنكشفك. بس في كاميرات والقوه احسن ما تسحروا حمامه مثلا. لا هاي قلمي، قلمي وين؟ زين المهم فهاي تكون اصعب شوي لان انتم على خطوة مني، فاهم علي؟ ايه. فانك تكون متخصص وقادر انك تعمل magic لناس عندك قراب، هي يبغى لها تخصص كامل. و to impress them، يعني مش انه and you were impressed، صح؟ Yes. والله how much impressed. يلا للجمهور. Very much indeed. Okay فايز، اهلا وسهلا فيك. يا مرحبا بك، شكرا جزيلا على زيارتك الثانية كمان لازم يكون لك محطة ببيروت ان شاء الله مع tricks جديد ان شاء الله. تحت امركم، شكرا اهلا وسهلا فيك، موفق على طول. واصدقائنا نحن بنوصل للختام، ختامها مسكو عنبر اكيد واكيد، وصوت حلو واغاني حلوة.